موقع الجمعية الأسترالية العربية لغرب سيدني على الإنترنت يقدم الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله العزيز الوهاب الغفور التواب الهادي إلى طريق الرشاد وإلى طريق الصواب. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن عظيمنا ورسولنا وقائدنا وقدوتنا وقدوة العالمين محمد بن عبد الله سيد الأولين وسيد الآخرين وإمام الغر المحجلين وصاحب الشفاعة يوم الدين، أرسله ربه بشيرا ونذيرا ورحمة للعالمين، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بخير ما جزى به نبيا عن أمته، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وعلى صحبه وعلى من سار على النهج واقتفى بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم ما كان خالصا لك فتقبله منا، وما كان حظ نفوسنا فتوله عنا. أوصيكم أيها الأخوة الأحباب ونفسي الخطاءة بتقوى الله، فإن تقوى الله من تمام الإيمان، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، يقول الحق سبحانه وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إن الله سبحانه وتعالى عرض هذه الأمانة على أكبر مخلوقاته، لكنها أبين وأشفقن وخفن منها فحملها الإنسان. حمل هذا التكليف، وهذا التكليف يتطلب ماذا؟ يتطلب طاعة. التكليف يتطلب طاعة لله سبحانه وتعالى، ألا ومجمل الطاعات في أن نوحد الله سبحانه وتعالى ولا نشرك به شيئا. فنتيجة لهذه الطاعة والعبادة، فإذا أطاع الإنسان الله سبحانه وتعالى سيكون مصيره وماله إلى الجنة. ولمن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. اللهم ادخلني وأخواني وأخواتي الجنة بدون سابقة عذاب يا رب العالمين. وأما من عصى الله سبحانه وتعالى وابتعد عن التكليف وشرد عن الله سبحانه وتعالى والعياذ بالله فله النار في الآخرة. وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. أعاذنا الله وإياكم من النار ومن جحيمها. لكن الحق سبحانه وتعالى، ومن عظيم رحمة الحق سبحانه وتعالى ومن عظيم عطاء الحق سبحانه وتعالى للبشر أن جعل هناك آثار للطاعات وللمعاصي حتى يثبت الذي يطيع ويردع العاصي، فجعل هناك آثار للطاعة والمعصية. فأما آثار الطاعة فقد تكلمنا عنها كثيرا، وخير مثال لها لا أذكر الكثير إلا واحدا: بر الوالدين. بر الوالدين قال عليه الصلاة والسلام: من أراد أن يوسع له في رزقه وينسع له في أثره فليصل رحمه. وأول هذا الرحمة هو الوالدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فتجد العاصي مهما فعل الله سبحانه وتعالى يطيل في عمره حتى يتوب، وإذا تاب أدخله الجنة برحمة منه سبحانه وتعالى. لكننا اليوم أيها الأحباب نتكلم عن آثار المعاصي، ألا وهي رحمة كبرى من الله سبحانه وتعالى أن تكون هناك للمعصية آثار. هذا الكلام قد يسمعه، قد يعرفه كثير منكم، لكن قد يجهل البعض. آثار المعصية رحمة من الله سبحانه وتعالى. أولى هذه الآثار حرمان العلم، أي العلم الشرعي، القرآن، السنة النبوية، الأحكام الشرعية في القلب، يحرمها العبد
يحرمها الإنسان بالمعصية. حرمان العلم أولى هذه آثار المعاصي كأثر كنتيجة للمعصية أن يحرم الإنسان العلم، لأن العلم ما هو العلم أيها الأحباب؟ نور. العلم الشرعي نور يقذفه الله سبحانه وتعالى في قلب الرجل أو المرأة، لكن هذا النور إذا دخل في القلب معصية أطفأت هذا النور. أعيد، العلم الشرعي الذي من ضمن القرآن والسنة النبوية والأحكام الشرعية، هذا العلم الشرعي الجميل الذي نتعبد الله سبحانه وتعالى به وهو قائدنا إلى الجنة سبحانه بإذن الله تعالى، هذا العلم الشرعي نور يقذفه الله سبحانه وتعالى في قلب الرجل وفي قلب المرأة وفي قلب الشاب والشابة، فإذا دخلت المعصية أطفأت هذا النور. وكم من أناس تعرفون وأعرف لا نسي القرآن، نسي البقرة، نسي كذا من السور، ولم يبقى عنده سوى قصار الصور، ولولا مداومة الصلاة عليها يصلي فيها يوميا لا نسيها. واعلم أن هذا ما جرى لك ولا ما جرى لك يا أختي المباركة إلا بسبب معصية مقيم عليها الإنسان. وكلنا يحفظ قصة الشافعي رحمه الله، الإمام المتبوع الشافعي رحمه الله عليه، رأى يوما دون قصد قدم امرأة تمشي أمامه في السوق، قدم المرأة دون قصد، فنسي بعض العلم فذهب إلى شيخه وكيع رحمه الله الجميع واشتكى، قال هذا بسبب معصية، ما نسيت العلم إلا بسبب معصية. فتذكر الشافعي وأنشد شعرا خلد فيه المعصية التي ارتكبها ويعلمنا كيف نتقي المعاصي. يقول رحمه الله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. ثانيا أيها المباركون والمباركات، من آثار المعاصي حرمان الرزق. فالطاعة تجلب الرزق والمعصية تجلب الفقر. قد يقول قائل إن هناك من لديه الملايين والآلاف المؤلفة وهو عاصي، يشرب الخمر، لا يصلي، لا يبر والديه، ليس هناك لديه صلة رحم، يتعامل بالغش، يسرق الناس، لكنه لديه الملايين، يظلم، يقتل. هذا ليس رزقا. الرزق الحقيقي أيها الأحباب هو بركة الرزق، أن تكون في السعادة جراء هذا الرزق. فكم من صاحب ملايين، وأنتم تعلمون أكثر مني، كم من صاحب ملايين مصاب بالكآبة وينتحر في النهاية. الملايين المملينة والقصور والعمارات، لكنه مصاب بالكآبة وينتحر. فهي ليست بكثرة الأموال لكن ببركة هذا الرزق. وكم من صاحب دخل محدود لكنه سعيد ويحسده من صاحب الملايين الذي يكون على معصية. فلنتقى الله في أرزاقنا. ثالثا من آثار المعاصي أيها المباركون والمباركات، إن المعصية تورث الذل لمن يرتكبها أيا كان. فالعز، كل العز لمن أطاع الله سبحانه وتعالى. قال سبحانه وتعالى: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، أي في طاعة الله تكون أنت عزيز. وكم من معصية يرتكبها الإنسان يكون ذليلا أمام الزوجة، ويكون ذليلا أمام الأولاد، وحتى الإنسان. وكلنا جرب هذا، ليس فينا معصوم، كلنا جرب هذا. عندما تكذب أمام ولد صغير، طفلك، وهذا لا يفهم بالأدبيات، ويقول لك: ألم تقل يا والدي إن الموضوع كذا، يعني وكأن الطفل الصغير يقول إنك كذبت. وكم منا يتحدث مع أصدقائه وأخوانه وأحبابه يقول: أحرجني الطفل. هي التي تقول إن أحرجك إنه قد أذلك، أحرجك الطفل الصغير. عندما كذبت فهي ذل، حتى مع الولد الصغير، مع ابنك ومع ابنتك. فالمعصية تورث الذل. قال ابن القيم رحمة الله عليه:
إن من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، أي فليطلب العزة بطاعة الله سبحانه وتعالى، فإنه لا يجدها إلا في طاعة الله سبحانه وتعالى. لا توجد معصية، لا توجد عزة. من يبتغي العزة والله لا في منصب ولا في سلاح ولا في أموال ولا في عشيرة ولا في منصب سياسي أو اجتماعي أيا كان، العزة في طاعة الله سبحانه وتعالى، شئنا أم أبينا. أما إذا تكاثرت المعاصي والذنوب على العبد يصبح هناك درجة أخطر، ألا وهي أن يطبع على قلب صاحب المعاصي، أن تطبع الذنوب على قلب صاحب المعاصي، فكان من الغافلين. قال سبحانه وتعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. تصور المصيبة. فأي سطح أو أي جسم إذا لم تنظفه المرة الأولى والثانية والثالثة والرابعة تستبدل. تقول تنظيفه حتى في هذه البلاد تنظيفه سيكلف أكثر، فتستبدل هذا الشيء. وعليه الحق سبحانه وتعالى يقول: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. أصبحت هناك القلوب سوداء مغطاة مغلفة بالذنوب ثم الذنوب ثم الذنوب، لأنه لم ينظف أولا بأول. وأخيرا وأخطر آثار للمعاصي أيها الأحباب، إن المعصية تستدعي نسيان الله سبحانه وتعالى للعبد. أعيد: كثرة المعاصي وعدم التخلص منها، أتبع السيئة الحسنة تمحها، كما قال عليه الصلاة والسلام، لكنه لا ينظف المعاصي. أن الله سبحانه وتعالى ينسى العبد ويترك العبد لشأنه. قال عز من قائل: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون والعياذ بالله. معنى الآية: ينسيه مصالح نفسه في الآخرة، أن ينسى العبد مصالح نفسه في الآخرة، وكأنه بمعنى آخر لديه كثير من الذنوب لم يهتم إليها، يأخذها معه ليواجه الله سبحانه وتعالى. تخيل أي غفلة هذه، يأخذ كل الذنوب ليواجه بها من؟ يوم القيامة الله سبحانه وتعالى. أنا أتكلم عن أهل الإيمان الذي يؤمن بالله واليوم الآخر، الذي يؤمن بالله واليوم الآخر. هذا كلامي عنه اليوم، وأنتم إن شاء الله منهم رجالا ونساء. بينما الخطورة في أن الله ينساك في هذه الدنيا. تحذر منها من؟ سيد البرية، إمام رأس الملة محمد عليه الصلاة والسلام، حذر منها في دعاء للرسول عليه الصلاة والسلام فيه معاني خفية جدا. يقول فيه كم وكم خطيرة هذه المعاني. في دعاء يقول: ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. بالله عليكم، ما هي طرفة العين؟ هذه طرفة العين، هذه حركة طرفة العين. يقول: لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. فالرسول صلوات ربي وسلامه عليه يخاف من أن ينساه الله سبحانه وتعالى، فكيف نحن أصحاب الذنوب؟ أما معشر الشباب والبنات، فالمعصية، كثرة المعصية من الأولاد والبنات تورث ماذا؟ تورث عدم التوفيق في الدراسة وعدم التوفيق في المستقبل. فومن قال إني توفقت في الدراسة من الشباب وهو ينجح وهو غير مطيع لوالديه؟ معشر الشباب، من قال إني أنجح في الدراسة ومتفوق في الدراسة لكني غير مطيع للوالدين، فسيأتيك التخلف ويأتيك آثار هذه المعصية في العمل. وإن لم تأتيك في العمل يرزقك الله سبحانه وتعالى في المستقبل أولاد يكونوا شاردين عن الله سبحانه وتعالى، وتتمنى أن يعود بك الوقت وتكون بارا بأبويك. أختم كلامي معكم أيها الأحباب في فائدة لابن القيم الجوزية. ابن القيم الجوزية رحمة الله عليه في كتاب الفوائد قال: من أغرب الأشياء أن تعرفه ثم لا تحبه. من أغرب الأشياء
أن تعرفه، يقصد الله سبحانه وتعالى، ولا ثم لا تحبه، وأن تعرف قدر الربح في معاملته ثم تتعامل مع غيره. أعيد: من أغرب الأشياء أن تعرفه ثم لا تحبه، وأن تعرف قدر الربح في معاملته، في معاملة الله سبحانه وتعالى، ثم تتعامل مع غيره. فأيها الأحباب وأيها الأخوة والأخوات المباركين ومعشر الشباب والشابات، آثار المعاصي رحمة من الله سبحانه وتعالى. فكم هذا الخالق سبحانه وتعالى يحب العبيد ويحب عباد المؤمنين المخلصين، عندما يرتكب المعصية تظهر لها آثار فورية حتى نعود إلى جادة الصواب ونعود إلى الطريق القويم الذي يرضى عنه الله سبحانه وتعالى ويرضى عنه رسوله عليه الصلاة والسلام. اللهم إننا نحبك ونحب رسولك ونحب من يحبك بحق ونحب من يحب رسولك بحق. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. All praise and thanks due to Allah, the most gracious, the most merciful. We ask Allah to raise the rank of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family and his companion. The Sheikh today started the khutbah with the ayah from the Holy Quran, where Allah subhanahu wa ta'ala has honored the human being of running and being in charge on earth, on top of animals and so on and so on. But this responsibility does not come free of charge. It comes with a job that a human being has to do and responsibility. This responsibility is by doing good deeds and fear Allah in most things you do. As you all know, unfortunately, we try to do as many good things as we can, but we do commit sins and bad deeds. And the Sheikh today is talking about the side effects of committing such sins. The first thing is, the Sheikh said, these side effects, if you do feel them, don't feel too bad. They actually like a warning sign. Like, you know, when you drive without the red light, everybody will jump onto each other. So the sins and the side effects is like the red light to give you a warning to stop and think and reflect on what you've been doing. One of these side effects is the loss of the religious knowledge. Some of us one day maybe was so proud to memorize the Holy Quran or the Surah of Baqarah or Ali Imran, which are big and huge surahs. But then you find out that person later on in life, they said to you, I don't know what happened. I lost half of the surah. I don't know what happened. Actually, what actually happened, that person started to commit more and more sins. So what happened is the knowledge of the Quran and Hadith and so on become diminished in your, because Allah subhanahu wa ta'ala is giving you a warning that there is something going wrong. Go back, do a U-turn and come back and see what you have done wrong. And the Sheikh used this, an example of a very known Imam Shafi'i. He actually committed a small sin, which is he saw a piece of, like a leg of a woman, and he started feeling his memory, he's having a short memory loss. So he had no idea. So he went to his teacher to find out if there is any diagnosis. And he went to him and he said to him, I don't know what's happening. My memory is not as good as it used to be. And he said to him, tell me a bit of history, what happened. And he actually said he actually told him about that sin he did. And he said, that's what happened. Allah subhanahu wa ta'ala is giving you a warning. Try not to commit sins because this is what happened to your memory. The memory will go less and less. The other side effect or a sign they can see that you're committing a sin is the loss of income. Allah subhanahu wa ta'ala, as a sign, is you will start to notice that things are not really going well at work. Now some of you might say, hang on, this is really strange. I know so and so and so and so and so and so committing so many sins and he is millionaire. How is that? Can you explain that? And the explanation is very easy. He is a millionaire, but is he happy? Is he satisfied? You find most of these people are depressed, and God forbid some of them, they commit suicide. You hear the news every now and then,
You hear people, millionaires, and actually actors. I mean, there is one last year. He committed a sin, he actually committed suicide last year, and he's a multi-millionaire. He wasn't happy. So it's not just how much you got in your bank. Are you happy with what you got? There are some people out there, they're happy with $100. They feel like they're on top of the world. But some people out there, they have millions and they're not really happy. So it's not how much you got. It's are you happy with it or not? Is Allah subhanahu wa ta'ala blessing you with the money you've got? Some maybe have 10 kids, but they're not happy. And there's another person with 1 kid and he's very satisfied. So it's a satisfaction with the income. Number 3 is, one of the side effects of committing a sin is feeling guilty and feeling ashamed, and which is true. I mean, myself, when I commit a sin, I start to feel really bad with myself. I start to feel my chest is really tight. But what you're really supposed to do is, as soon as possible, try to do a good deed or something. And it's actually, you will start feeling totally the opposite. You will start feeling, you're breathing much better, you're feeling more satisfied with yourself, the depression is gone. And that's because you straight away drop or erase that bad deed. It's also the feeling guilty. It's of course it's in front of Allah subhanahu wa ta'ala, but it's also with your wife and with your children. And the Sheikh used a very good example is committing a lie, for example. Some of us, by accident, or we think it's a white lie, we lie in front of our kids and we think they forget. But they come the next day and say, Dad, you lied yesterday. And you'll start feeling really, really bad. So try not to feel ashamed in front of your kid, in front of your wife, in front of Allah subhanahu wa ta'ala. The Shaykh has actually used the example of heart as iron, and sins is like rust. And you know what happened with rust? A layer after a layer after a layer, and then that piece of iron is useless. So it's the same thing with heart. You commit a sin today, you say, I'll let it go. Another one, and guess what? You will start having layers and layers of sins and layers of rust, and then at that moment, then the heart will be too bad, too late. So as much as you can, as fast as you can, you committed a sin, try to fix it. If it's with another person, go back to that person and apologize and return whatever rights you took. If it's praying, you missed Fajr or something, straight away pray. You saw someone poor and you did not give money, straight away try and come back and so do as many good sins, as many good deeds as you can as soon as possible, because things will start to become a habit. Committing a sin will become a habit, and that's very, very dangerous. This is basically the beginning. Like, I mean, the Sheikh was using the first half to talk to most fathers here and most people, like say my age. But he also talks about the youth, and it's really, really important for the youth, because you all know that very, very soon you will need Allah help in your studies. Some of you in high school, year 10, year 11, year 12. Some of you are going to university. Some of you looking for work. How are you going to ask Allah subhanahu wa ta'ala to help you when you're committing sin after sin? It's impossible. Allah subhanahu wa ta'ala will not help you. So it's really, really important to do as many good deeds as you can. And for the youth, it's very simple. Listen to your parents. It's very, very important to listen to your parents and help them as much as possible. Because, as you all know, your parents here today, they're not here tomorrow. So it's really, really important to take care of your parents and look after them while they're still around, because once they go on, it's far too late. So the Sheikh is using all this because we are in the holiday season. It's very important to see what you're doing, reflect, and when you go back to your work, your study and so on, start to look at, am I doing good, am I doing bad, and how do I feel, and look at the side effects and look at these signs. These signs are actually warning. Some people, Allah subhanahu wa ta'ala are not happy with them, and He won't give them any warning. And these people, it's far too late for them. So if you have any of these signs the Sheikh mentioned, stop and reflect and go back. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
الحمد لله مستحق الحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله الفرد الصمد، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وسيد مال آدم من ولد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه إلى الأبد، وبعد. كلمة أخيرة لمعشر الشباب. I have just last word for you boys and girls. Do you know why Allah subhanahu wa ta'ala allow you to come here to this mosque? It's not a mosque, it's a hall, but in this hour it's a house of Allah subhanahu wa ta'ala. So every single boy, every single youth, every single girl there, you're not coming here because your parents grab you here, because Allah subhanahu wa ta'ala love you. This is a message. I not allow anyone to enter my house until I love him. Is it true? Even you. But Allah subhanahu wa ta'ala in this hour, all the holidays, mashallah, all you youth, all the girls coming here to perform Salat al-Jum'ah, because Allah subhanahu wa ta'ala loving you, He allow you to be here in this musalla. It is a sign of love, don't waste it. All the holidays, try to do something. Try to recite Quran, even one page. And try to come to Jum'ah. Try to go with your father if he do something related to Islam. And that is sign that Allah subhanahu wa ta'ala love all of you boys and girls. واعلموا عباد الله إن الله قال قديما مخبرا وآمرا ولا يزال قائلا إلى يوم القيامة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم عليك بالمنافقين يا رب العالمين، اللهم ابدل حكامنا بحكام صالحين يا رب العالمين، اللهم ابدل حكام المسلمين بحكام صالحين يا رب العالمين، ابدلهم جميعا يا رب العالمين بحكام صالحين يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم الحجاج الذين ماتوا في الحج يا رب العالمين جميعهم يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.